ما بينفع تكون مسالم مع إنسان منافق. والاختلافات الدينية ما بينفع تحلها بالعنف. مرحبا شباب وصبايا، أنا كتير متحمس أرحب فيكم بأول حلقة جدل. هلا بعد كل حلقة سيفي عادية بيجي الأسبوع اللي بعده مع حلقة جدل تابع لنفس موضوع الفيديو اللي قبله. بس إيش هو جدل أصلاً؟ يعني بتقدروا تحصروا من الاسم شوي، بس كل حلقة رح نجيب بين 3 ل5 أشخاص مع آراء مختلفة على هذا الموضوع يناقشوا ويجادلوا أفكارهم، ورح نحاول بقدر الإمكان نستضيف مشاركين من خلفيات متنوعة. بدون ما أطول الفيديو بزيادة، انبسطوا بأول حلقة جدل. شكرا. بصير كل حد هلا واحد يحكي اسمه وعمره وشغلة مثيرة عن نفسه. اسمي عمر شحالتو، عمري 16 وما في شيء مثير عني. اسمي شامل قسي، عمري 16 سنة، وصراحة مضيت وقت way too much على الفيديو جيمز. اسمي عدنان قصاد، عمري 19 سنة، حصير 19 بعد كم من شهر. طالب جامعة بدرس طب جامعة نيوكاسل. مش عارف بحبس نفسي تحت المويه دقيقتين. هو ايش رأيك المفروض تكون مصير القدس؟ ما أخذ بالقوة لا يسترد إلا بالقوة. فلو اتأخذت شغلة منك بالغصب لازم تأخذها بالغصب. ما ينفعش مثل واحد دخل بيتك دخل بيتك غصبا عنك وقعد فيه حكى لك، إذا بعدين أخذ الآراء من الناس هين والآخر صار يحكوا الناس إحنا لا لازم تتفقوا سوا أنت وياه، ما بيطلع له عشان هو أوريدي دخل بدون ما يسألك. فأنا برأيي إنه تنقسم الدولة كلها إلى جزئين، لفلسطين وإسرائيل، ولكن القدس الأمم المتحدة يعني بتكون خلينا نحكي الجوفرمنت. الأمم المتحدة؟ ليه؟ ما أظن بتفق معك. ليش؟ طب ليش ما تخلي الأمم المتحدة مثلا بياخذوا سلطة على نيويورك مثلا اللي بأمريكا؟ اشمعنى ليش لازم ياخذوا فلسطين؟ هلا ليش انا بحكي انه يتحكموا بالقدس؟ عشان هي وين اكبر مشكله بهاي الحرب اللي بين فلسطين هذا هي بالقدس، فصعب شوي تقسمها بين ديانتين. فليش ما يكون يعني مجموعه ثانيه تحكم هاي الارض وتعطي كل الحقوق لكل الديانات؟ المشكلة إنه الأمم المتحدة بنفسها مش متفقة على مصير القدس. القدس ككل أوكي ممكن يكون فيها ديانات مختلفة، فيها اليهود، فيها المسيحيين والمسلمين. القدس ما حنختلف، بس المسجد الأقصى، المسجد هو اسمه مسجد، ما بيتم فيه ممارسات ديانات ثانية. بس المشكلة إنه هم هلا عندهم سيطرة على المنطقة، إذا بدك تطلعهم بالخاوة بدك حرب. أهم مشكلة هي أخذ حقوق الإنسان، الحق للتمثيل بالحكم، الحق لممارسة الديانة بالحرية، كل هذه مأخوذة. صح. إذا راح نتحدث عن حقوق الإنسان بدنا نرجع إلى درجة للجنة اللي عرفت حقوق الإنسان، وهي الأمم المتحدة. مش بمعنى إنه هي تسيطر على القدس، بس بمعنى إنه إذا بتبين إنها مأخوذة وتبين درجة قلة الأخلاق اللي عم تصير، الاستعمار ببين إنه هو كذلك استعمار. الإسرائيليين والفلسطينيين اثنين عم بيتاخدوا منهم حقوق، ما عم بحكي إنه نفس الدرجة، بس اثنين عم بيتاخدوا منهم حقوق. أنت اللي ذكرت إنه زي ما في حقوق للفلسطينيين عم تتاخد، في برضه حقوق للإسرائيليين عم تتاخد. زي إيش؟ الحق للأمن. أمان؟ أمن. هلا شو اسمه؟ أنت عارف كيف هلا فلسطين عم تحارب إسرائيل، صح؟ فشو اللي خلينا نحكي الحجة اللي عم تطلعها إسرائيل؟ إنه ما بنقدر خلينا نحكي إنه اسم الدولة أو نطلع حل معهم إذا هم راح يضلوا شو اسمه يكونوا يعني threat لأمنهم. بس ليش أنت برأيك لازم يكون في حقوق للإسرائيليين إذا هم بمكان أصلاً يعني ما المفروض ما يكون لهم حق بهاي البلد، عشان هم مش لهم، عشان يكونوا أصلاً بالبداية يكون لهم حقوق؟ ما بينفع. فأنت ليش تتوقع إنه لازم يكون لهم حق ببلد مش لهم؟
اذا انت راح تحكي انه اللي هم ما لهم حق بهاي الدوله، الدول الثانيين اللي هم اصلا الاكبر اصلا شو هم اكبر يعني خلينا نحكي فاكتور بحل فلسطين واسرائيل، هي دول المجاور يعني الثانيين، يعني الدول العربيه مش بس العربيه، كمان امريكا واوروبا، كل هدول دول لازم يقرروا ليش احنا اصلا عندنا يو ان وكونسل هذول عشان يقرروا على الحل. فاذا انت مش راح تقدر تقنع دول ثانيه انه اسرائيل ما عندهاش حق. هاي المشكله، انه عشان امريكا مع اسرائيل مستحيل يقتنعوا انه اسرائيل ما عندهاش حق. وكمان في دول مع اوروبا بفضلوا انه يخلوا العلاقات مع امريكا، ولا انه يحكوا انه اسرائيل ما عندهم حق بالدوله. فهاي هي المشكله، انه انت بدك كمان تجرب تقنع الدول الثانيه بساعده، الا اذا بدك تروح لحرب، هاي حاله ثانيه. هلا صراحه باحسن حال انا رايي لا يزال انه الاماكن المقدسه يكون إلها لجنه بتمثل الثلاث اديان اللي موجوده فيها، وباقي القدس تكون الاشخاص اللي جواتها والمواطنين اللي فيها تمثلهم الحكومه اللي هم بيوافقوا معها اكثر. انا رايي انه تقسم الدوله بين فلسطين واسرائيل تو ستيت سولوشن، والقدس تحكمها مجموعه غير يعني ما لها دخل بالموضوع. وانا بآمن لازم القدس يكون المسجد الأقصى بالذات ما حد يتدخل فيه، علشان هذا مسجد وحرم وللمسلمين فقط. أما القدس أنا برأيي أنه لو ما في مشكلة أن يكون فيها اختلاف الأديان وممارسات الأديان بحرية بدون ما يكون في قمع من أي سلطات أخرى. أنتم برأيكم إنه الشخص اليهودي أو الملحد حتى المعبود يعني أو أجنبي زي ما بدهم عنده هو الحرية كشخص عادي مش سياسي يروح يعيش بالقدس؟ 100% احنا نؤمن انه اي شخص، انا عشان هاي بلده مو ما حد له حق هيك بصير بالاخر، بالعكس هيك بصير احنا يعني كونتراديكتنج حنكون انه يعني مثلا احنا بنحكي بدناش ناس ياخذوا حقوقنا، بالاخر ان الناس الثانيين انه من حقوقهم ان يزوروا بلد ما لهمش عليها اي ضرر. لا، كيف المفروض نوصل لحل على القدس؟ هلا بنعرف احنا اهم شيء هلا بالعالم هي المصاري، يعني ما بصير شيء بدون المصاري. واتوقع انه الحل لقصه فلسطين بدها مصاري، بدنا كل الدول توافق على التو ستيت سولوشن. كيف بدنا نخليهم يوافقوا؟ اول شيء هي العواقب الاقتصاديه ضد امريكا وضد اسرائيل، وهيك بنخليهم بالاخير يوافقوا. هلا اذا صارت هاي، اتوقع بالاخير لازم يروح الحكم تاع القدس خلينا نحكي الامم المتحده. اتوقع هيك بصير يعني هيك خلينا نحكي بنبسط الاسرائيليين عشان خلص هي اعطيناهم حقهم للامن خلينا نحكي، والفلسطين كمان هي رجعوا القدس. فهذا رايي. انا ما بدعمك ابدا من اي شيء حكيته. اول انت فكره انك حكيت انه نعطيهم فلوس، انت زي انك قيمت البلد واعطيت لها يعني مبلغ معين لازم يندفع لها مبلغ علشان يتم تحريرها، وهذا شيء غلط علشان البلد هاي برايسلس، ما بينفعش انك انت تحط لها مبلغ معين عشان تعالج المشكله هاي. المشكله انه هذا ممكن يكون صح اذا كان في اراده انه يعملوا هذا الكلام بالضبط، بس مش مبين انه في اراده. صح، من البدايه اصلا كان اتفاق انه اسرائيل يكون لها جزء بسيط من فلسطين، انا ماخذ تقريبا اكثر من 80% اكثر من 90% من مساحه البلد، مساحه الارض. فكيف تتوقع انهم يوافقوا بشيء هم حاطين بالهم انه بدهم يوصلوا ل 100%، انه ال 100% بياخذوا البلد كامله والارض كامله. فانا برايي الحل الوحيد هو الحرب، عشان المسالمه ما بينفع تكون مسالم مع انسان منافق. صراحة ما بوافق مع هذا الكلام، لأنه شوف إيش صار بجنوب أفريقيا كمثلا. ال ANC اتخذ موقف
غير عنفي. بالآخر شفنا إنه جنوب أفريقيا تقدمت وقدرت تتقدم لأنه الثورة اللي حصلت كانت بدون موت. لأنه لما تبدأ بالقتال تبدأ بمشكلة أخلاق، فوقتها بصير اختلاف ديني، والاختلافات الدينية ما بينفع تحلها بالعنف. إذا بدك تعالجه بالحرب أنت عم تدخل أكثر من دولة بالموضوع، عم تدخل أمريكا، عم تدخل الدول العربية كلها، فأنت عم تاخذ حرب بين دولتين خلينا نحكي، عم تكبرها لحرب عالمية بين أكثر من دولة. بس هذا إيش اسمه مقاومة، انك انت تقاوم على تقاوم عشان تاخذ حقك. اوكي زي ما قلت لك بالاخر نرجع لموضوع انه مقاومة تكون ريزيستنس على اللي بيصير. زي ما حكيت لكم قبل شوي، الفكرة انك انت ما تحارب وما يعني ما تستعمل ايدك عشان تاخذ حقك، هاي تعتبر اهانة لحقك. يعني زي ما حكى لك ممكن نستعمل معهم الحوار نتفاهم معاهم، بس بالاخر بدنا نفكر لو ما زبط كل الحوار اوريدي هي باين يعني مش عم بزبط معنا اي شيء، مش عم بزبط. هذا كله ببين انه هم عم بيجبروا الشعب الفلسطيني انه يتخلى عن حقه هم باستعمال القوة. هلا راح ننقل على الموضوع الاخير واكبر من المواضيع السابقه، بس هو ايش احسن المنسف ولا الشاورما؟ اوكي انا الشاورما ممكن تعتبر شيء فاست فود تاكله انت على الماشي تروح تشتري شاورما وتاكلها على الماشي تجيبها. بس المنسف يا اخي له اجواء له هيبته، لو اكلته بايدك هاي يعني في له عزه. منسف زي اتس ذا صوص. ارفعوا ايديكم لو تعلمتوا شغله جديده. ارفعوا ايديكم لو تغير موقفك من اي ناحيه، مش ضروري الموقف الرئيسي، من اي ناحيه. هذا مشروع جديد، فلو عندكم اقتراحات لو سمحتوا احكوا لنا، وبالاخر ما تنسوا لايك كومنت سبسكرايب. اسمي عمار حلتوخ. ايش بعدين؟ ليش ما بروح؟ في برينجلز. هذا الموضوع المهم. طلعهم كلهم هيك مرة واحدة. طلع فلسطين، طلع القدس. برينجلز